لكل فرعون موسى، ما هي الا مسالة وقت. حق من سمن دابا يهزل، واللي طلع دابا ينزل. فين هو النمرود؟ فين هو قارون؟ فين هو فرعون؟ بح، ما داو معاهم اراضي، ما داو معاهم قصوره، ما داو معاهم مجوهرات، ما داو معاهم اموال طائلة اللي جمعوها في الدنيا، مشاو وخلاوها، مشاو لتحت التراب. مشاو فين غنمشيو كاملين؟ عاد غنحيرو حنا في عليوه اللي قدوك باش طلع بالكرم ديال المتابعين، وباش عمر جيبو فلوس الاحسان العمومي والمحسنين. وإلا كنتي رجعتي الفيديوهات privé كاينين وموجودين، سمعتي ولا ما سمعتيش؟ المهم ما عليناش، خلينا من هادشي. شفت الفيديو ديال الراديو محمد تيحيدو في الغرس وداكشي، وواحد القضية، وجلست كنشوف. عرفتي شنو لقيت؟ عرفتي شكون اللي كيغدي هاد الطغيان وهاد الجبروت ديال بعض القنوات؟ المتابع اللي ما كيعرفش يشم الشلابيه، المتابع اللي ما تعرفش شكون ولاد الحرام من ولاد الحلال، المتابع الحكار، المتابع المتسلط والمتجبر اللي كتكون في النفس ديالو نفس دوك الناس اللي كيشجعهم، مع من شتك مع من شبهتك. تكلمت معكم ذاك النهار انسانيا، ولكن لقيت بان الجانب الانساني ما عندكمش. قالك لا، خاصهم الحبس، خاصهم يتشردوا، ما عندناش مشكل نشوفوا دراري صغار كيبكيو، لا ماشي مشكل، الا لانهم شكون؟ اميمات محرومات جنسيا، كيعشقوا في واحد خاينه اللي كيبان لهم ما عرفتش تيحلموا بيه ولا ما نعرف، الله اعلم ولا. المهم كملوا من عندكم، هذه هي الحقيقة، هذه هي الحقيقة. كيحسب لكم الزغب هو الرجله، النمي قال لك كان الزغب يجيب الفهامه، راه الحمير ولات علامة. سمعتوا ولا ما سمعتوش؟ اللحية راه عند العتروس، اللحية راه عند العتروس، خلى هذا قال لي الزغب راه عند العودة وتبول عليه. للاسف المتابع واحد الفئة، انا راه ما تنعممش، المتابع الحقار والمتسلط واللي كيدير نفس الافعال ديال داك خاينه، هما النيت اللي كيطلعوه وباغيين يفرضوه علينا، وجايين الموسخات الفاسقات الفاجرات يدافعوا عليه ويعايروا فيا. نعلة الله وعليكم نتوما وياه، نعلة الله وعليكم وقبح الله سعيكم نتوما وياه. سمعتوا ولا ما سمعتوش؟ انا نقول لكم واحد القضية، انا راه شوف نسجد ونركع للواحد الاحد، ما كنركعوش البوزبال. سمعتوا ولا ما سمعتوش؟ لمن كان بالامس لا شيء، ولكن بالتمثيل وبالكذوب وبالترهبين وبالخوال الخاوي وليتو رجعتو. من قلت لكم غنقول هذه الجملة وغنكررها ونعاودها، عطات الدنيا بالقدم حتى رجعت الصوله بالخدم، حتى رجعوا الرعاوين خياله، الجيد ما بقى شان والرعاوين زيدتوهم القدام. ولكن لن نسمح، ما حد عرق يبقى فيا عرق كيخبط، ما غنسكتش. فين ما كاين شي رعواني ديال الخلا طلعتو لينا للسما يبزق علينا، لا رحمه لا شفقة. ياه قلوبكم قسات وتحجرات، يا القلوب المسخين، وهذه حقيقتكم. للاسف الرحمة ما بقاتش، ما كاينش الرحمة في البشر، الرحمة في يد الله، الحمد لله اللي الرحمة في يد الله ماشي في يد العبد. لو كانت الرحمة في يد العبد كره الاكسجين يسدوه عليكم ويبداو يطلقوه لكم من الوقت للوقت، ومحالش كاع واش يطلقوه لكم، ما يبغيوش. سمحوا لي، واش غنقول لك راضية ومحمد لكم الله. واحد القضية، انا راه واخا باخذ، انا شوف انا متعاطف معاكم، ولكن واخد موقف، لانه اي واحد كيخرج مشاكله، اي واحد كيحط مشاكله في les réseaux sociaux، انا عندي منه موقف ثابت ولن يتغير، فهمتوا؟ وواحد القضية، هذا لا يعني انكم نتوما ما غلطتش، نتوما دايرين واحد شوية الاغلاط، ولكن الحقار الكبير هذاك بوحده، هذاك حتى هو داير اغلاط، ولكن هذاك زاد كملها بالحقره وكيمثل على الناس. وللاسف عندو واحد القشويه ديال القطيع ديال المداويخ كيتفرجوا فيه متيقينو. اما حتى القنوات اللي كيهضروا اللي كيدافعوا عليها، دوك ما نهضرش عليهم، الله يعاونهم، خدامين على راسهم، الله يسهل عليهم، ما تيجبدونيش ما تنجبدهمش. نهار شي واحد فيهم يجبدني غيلقاني، ما حدهم محتارميني يدافعوا عليه ولا يجلسوا سوقهم هذاك. انا كنهضر على المتابع المريض، المتابع الموسخ اللي كيشجع الشلاهبي، انا هذوك هما اللي كنهضر عليهم، دوك المتابعين المتسلطين المتجبرين اللي ما كيسواوش، ولاد الحرام من فعايلهم، هما اللي تنتكلم عليهم، اللي في بلاصة ما يدخلوا بخيط ابيض، وديما تنقول عليهم، كنقول لهم ملي يكون شي نزاع دخلوا بخيط ابيض، لا غنميلوا الجهة لواحد الجهة، شنو باش تشتوا الشمل. راه واحد القضية ديروا في بالكم، شتي هذا الشيء كامل يقدر يجي واحد النهار يتصالحوا ويقولوا لكم هاكا واحد القلاس، راه ممكن. وداكشي علاش كنقول لكم انا واخد موقف من الناس اللي تتخرج مشاكلها les réseaux sociaux، donc موقفي ثابت ولن يتغير. الناس اللي تتخرج مشاكلها وتتاجر بها في منصات مواقع التواصل الاجتماعي رايي فيهم ثابت ولن يتغير ابدا. الناس اللي ما كتسواش، الناس اللي قليله الاصل وقليله العرض وقليله العفة، لانه ما يمكنش بنادم يجي ويخرج مشاكله غير هكاك ابدا. Non donc désolé désolé، ونسكتو وندوزو مرور الكرام. واش غنقول لك الراطيه، انا لا عندي شتي داك الشجر اللي كامل تما غرستي حسكي بوه من الجدر، ما تخليش ليهم بهم شجرة تم، شجرة ما تخليهاش. وتحية والحاجة الكبيرة مولات العقل، قال لي الكبير في القرقاعه خاوي، اللي تتي كتزندي العوافي، زعما ما قديتيش تدخلي بخيط ابيض وانتي كبه من الشيب ومرا كبيرة. للاسف هادشي كامل على ود علاش يديروا قناتهم. شنو بغيتيهم يبقاو بحال العبيد والخدم عندك ياك؟ باش تبقى تبزق عليهم من شهر لشهر 2 دريال. خاصهم وقت، خاصهم هما يوجدوا، خاصهم هما يطلعوا وينزلوا ويديروا ال mise en place ويديروا كلشي باش جيت تاخذها تلقاها واجدة. النهار اللي الناس بغاو يوقفوا على رجليهم ولا حكا طا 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 انا درت لهم القناة، والله يمسخك، الله يمسخك، ما درتيش لهم القناة من قلبك، حيت عرفتيهم غيدخلوا الفلوس وعرفتي المتابع غيمشي عندهم. ولكن السم والغيرة والحقد، السم والغيرة والحقد اللي فيك داير لك هادشي، هما اللي دايرين لك هادشي. ودي وانا ما ضحكوني غير الناس اللي من العائلة، شي كوان، شي كلاب من العائلة خارجين نتاما يضربوا في الناس. نعلة الله وعليكم يا المسترزقين، نعلة الله وعليكم يا الضاربين في دمكم، والله ما كتمرقوا، والله ما كتمرقوا. الا راكم شوف انا واحد القضية كتبينوا على المعدن الرخيص ديالكم، كتبيعوا عائلتكم على ود ميمي، على ود 2 دريال ديال الاخر ديال الشهر، كتبيعوا في عائلتكم ودمكم. شتي حنا البرانيين حنا نهضروا ماشي مشكل، جات معانا، ولكن نتوما اللي قراب اللي دمكم يا صاحبي، نفس الدم تيجري لكم في العروق، باش تعرفوا راسكم. انا شوف طيحتوا ال niveau بجباله، طيحتوا بجباله، طيحتوا بجباله الى اسفل سافلين. وتحية للجباله المحترمين المقتدرين، ولاد الاصل والمفصل، ماشي الشميت وماشي الرعاوين. سمعتوا ولا ما سمعتوش؟ انا ما عمرني عرفت كاين شي جبلي رعواني ولا شي جبلي شماته حتى شفت هاد الماركة في اليوتيوب. Oui تحية لجباله بلاد العز ولا كحز، خليوها تطلع وتنزل فيكم.